السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقه السادسه من سلسله الذهب الاخضر. كنا تكلمنا على لو تريتمون ديال القهوه طوريفاكسيون، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا انواع تحضير القهوه. الطريقه باش كتصاوب كل قهوه كتكون مهمه بالنسبه للمذاق ديالها، فالاختلاف ديال كل طريقه ممكن يعطينا مذاق مختلف، وحتى بعض الخاصيات ديال القهوه غادي تكون مختلفه، بحال مثلا النسبه ديال الكافيين في كل نوع. هادشي بالاضافه على ان الطحنه ديال القهوه كتختلف من نوع الى اخر. نبداو بالقهوه التركيه ولا لو كافي ترك اللي كيتعتبر من اقدم انواع تحضير القهوه، واللي تقريبا كيرجع لسنه 1640. تعتبر هذه الطريقه من اكثر الطرق المستعمله في الشرق. ديال التحضير ديالها كتكون سهله وكتعتمد على ابريق كنغليو فيه القهوه اللي كتكون مطحونه رقيق مع الماء والسكر، وقت كيتراوح بين 4 حتى 5 ديال الدقائق. الطريقه كتعطينا قهوه ما فلترياش مزيان، والفائده ديالها كتكون اقل من الانواع الاخرى ديال التحضير. الفئه الثانيه ديال تحضير القهوه هي لا فلتراسيون. ممكن نصاوبوها بثلاثه ديال الطرق. اول طريقه اللي هي لو كافي فلتر، وهي الطريقه الاكثر استعمالا حتى اليوم، شعبيه كبيره في المانيا وفي الولايات المتحده الامريكيه. كافي فلتر كيتستهلك بزاف في الصباح لان فيه 2 مرات النسبه ديال الكافيين اللي كاينه في اسبريسو. القهوه كتكون خفيفه وما كيكونش فيها لاموس، ولكن المذاق ديالها كيكون صافي. الطريقه الثانيه اللي هي الكيميكس، واللي اخترعها كيميائي الماني سنه 1942. طريقه كتمكننا من استخراج كاع النكهات اللي كاينه في القهوه، عطينا ان كافي كيدو. الدول اللي كتستهلك الكيميكس بزاف كنلقاو لي بي اسكندناف، كنلقاو امريكا، وعامه الدول اللي كتستهلك لو كافي فلتر بزاف. الكيميائي الالماني كان مشى للولايات المتحده الامريكيه باش يبيع المنتوج ديالو، ولكن في هذاك الوقت الاقبال ما كانش كبير على الكيميكس، عكس اليوم اللي كيلقى الاقبال كبير من طرف المستهلكين، لان الاستهلاك ديالو في بعض المقاهي ولا موضه. الطريقه الثالثه واللي كتسمى في 60، واللي الفضل ديالها كيرجع لشركه يابانيه اللي صوبات واحد المنتوج متميز اللي كيمكن من تطوير القهوه بطريقه متجانسه واستخراج كثيف للنكهات. فاش كنتكلموا على الفلتراسيون ولا كما كتسمى القهوه البطيئه ولا سلو كوفي، خصنا نتكلموا على واحد الاكتشاف اللي سميتو الفلتر كافي، واللي اليوم الغالبيه كيستعملوه في المنازل ديالهم. كي كان في سنه 1908 فاش واحد السيده المانيه سميتها ميليتا بغات تصاوب قهوه تكون مفلتريه مزيان. كانت كتاخذ الورق النشاف ديال الدفتر ديال الولد ديالها وكانت كدير فيه القهوه، من بعد كتخوي الماء سخون. الطريقه اللي دارت ميليتا خلاتها تشرب قهوه مصفيه مزيان، واللي كيرجع ليها الفضل في الاكتشاف ديال لو فلتر كافي. شركه ميليتا كتعتبر اليوم من الشركات الرائده في مجال القهوه، كان ليها الفضل الكبير في تطوير منتوجات كثيره. من بين اسهل الطرق لتحضير القهوه كنلقاو لا كافيتيرا بيستون، ولا اللي كتسمى الفرنش بريس. الاختراع واللي البطل ديالو كان فرنسي سنه 1929. مكننا من نشربوا قهوه ذات جسم قوي، ولا اللي كنسميوه انكور. من الطرق المعقده لتحضير القهوه كنلقاو لو سيفون، وهي طريقه كتعتبر قديمه لانها تخترعت سنه 1825 في المانيا. طريقه كتمكننا من استخراج جميع نكهات القهوه. من بين احدث الطرق ديال تحضير القهوه كاين الايروبريس، واللي تخترعت سنه 2005 من طرف واحد الشخص اللي ما عندوش علاقه نهائيه بمجال القهوه. الشركه ديالو سميتها ايروبي، كتصنع الفريسبي باش كنلعبوا في البحر. الهدف ديالو انه يخترع واحد الماكينه اللي يقدر يديها معاه في اي بلاصه وتمكنه انه يصاوب قهوه بطريقه سريعه وسهله. ينجح انه يصاوب الايروبريس اللي هذه الاله خفيفه وممكن انك تصاوب القهوه في اي بلاصه. الثالثه ديال تحضير القهوه واللي كتعتمد على اون بريسيون، عطينا واحد القهوه اللي كتكون كورسي. الاغلبيه ديال الناس كيعرفوا هاد لا كافيتير ايطاليان، وكاين اللي عندهم واحد اللوغو اللي مكتوب تحت منه بياليتي في لا كافيتير اللي عندهم في الدار. بياليتي ولا الفونسو بياليتي اللي كيتعتبر لو بابا دو لا موكا، واللي هو المخترع ديال هاد لا كافيتير ايطاليان سنه 1933، واللي كان الهدف ديالو هو انه يشرب قهوه في الدار تكون قريبه من المذاق ديال الاسبريسو. هاد الطريقه اللي كتعتمد على لا سور بريسيون اللي كتكون بفضل ديال الحراره، من بعد لما غادي يطلع وغادي يدوز من هاد البلاصه اللي فيها القهوه مطحونه، ومن بعد غادي يعطينا ان كافي. الشركه ديال بياليتي طورت منتوجات كثيره، من بين اخر منتوجات اللي طوروا اللي هما البياليتي بريكا. الكافيتير اللي داروا فيها واحد الشومبر بريسيون كون فوق من القهوه اون موس ارتيفيسيال، في الشكل ديالها كتجي قريبه للاسبريسو. فاش كنتكلموا على الاسبريسو كنتكلموا على الطريقه الاكثر استهلاكا. الاسبريسو جات في واحد الوقيته اللي كان الاستهلاك ديال القهوه في الاماكن العموميه ولا موضه، اللي كان الهدف ديالها هو تسريع عمليه تحضير القهوه، ومن تماك جانا لو مو اكسبريس. هذا الاختراع اللي هو لا ماشين اسبريسو كان سنه 1884، ولكن الاستعمال ديالها ما غادي يبدا حتى سنه 1901. دي كانت اول ماشين اسبريسو اللي الفضل ديالها كيرجع لويجي باتسيرا. لا ماشين اسبريسو غادي تدوز من 3 المراحل. المرحله الاولى كانت المرحله ديال لافابور، لانها كانت كتعتمد على لافابور باش كتصاوب قهوه. في سنه 1948 غادي يبدا الاستعمال ديال لي ماشين ا بيستون، واللي كتعتمد على لا بريسيون في تحضير القهوه. هاد الطريقه اللي طورها اتشيل غادجيا، واللي عطاتنا لاول مره اون موس اللي كتكون فوق من الكافي. الحاله الثالثه كانت سنه 1961 اللي عرفت الولاده ديال الاسبريسو مودرن اللي كما كنعرفوه اليوم. وفي الاخير غادي نقول لكم بصحه فطوركم، وما تنساوش تشربوا قهوتكم.
الا عندكم مواضيع بغيتونا نتكلموا عليها خليوها في كومونتير، وما تنساوش تشتركوا في القناه.